صلي على النبي المختار الاشراف والنوار كنز البرار جانا بالدين ولنا بالشار طه البشير. تركني فاني نحيل كل نهار طاح شريب. طلو ينباك الزكروك جرار غيانو في كل قطار جاز العبار حاكم فيه عرب وعجم وحرار جندو كثير. وتهياجي عيد من الصفار دار نعود كان صفار دار خضار دارا يشتكي ساكني بضرار أمري يحيل. قوتي ولا سومو من الجبا وقدار النوم من المنام جار نزار تقلب فوق الماء دون جمار قلبي ضرير. هذه هي الوصفة اخويا عمر، الله يبارك ما شاء الله. يا حافظ صفنا مزياني ولا شنو يضبرن في الليل، يا حافظ صفنا مزياني ولا شنو يضبرن في الليل، تدمورة ورويق المحان باكوتي ابن الوالي، تدمورة رويق المحان. هذه كاع ليك الصلاة يا عمر. ابن الوالي. الله يبارك. هكذا ما كاش حلوة، ما كاش خوتها هنا في الناحية هذه هنا. وهذه هي هذه الملكية تاعك عمر. ماشي هذه. الشيخ اللي خيرني قال لي هنايا. الله يبارك، ما صحت لك بلاصة هذه. ما كاش. القرناس هي راهي هنا جبال، جبال. هذا بكر. الله يبارك. ابن الوالدين وعزيز ربانيين، وعزيز ربانيين، والتلميذ المعرفة ما بالحراكش تبقيني، والتلميذ المعرفة اخويا ما بالحراكش تبعيني. هذيك هذه، بسم الله. الله يبارك. الله يبارك اخويا عمر، ما شاء الله مشماش، الله يبارك الخير. الله يبارك، مشماش هو عليه الكلام. صغير هذا. ها؟ صغير. صغير. ها؟ انت اللي غرستو عمر. الله يبارك. هذا كاع خير، هذا كاع. الله يبارك. هذا مر بصرات اللي توتو. يعطيك الصحة. الله. هذه كامل لا. الله يبارك. شو اخويا عمر، لاباس؟ الحمد لله. اليوم رانا متواجدين في الملكية تاع عمر العمالي في جبال لاصوار تبع المدينة بلس. وكما راكم تشوفوا الخير. صح. راكم تشوفوا الخير، عرض ما يكثر خيره وبارك الله فيه. خويا عمر غني عن التعريف، يعرفوا كاع الناس بلس كي باباه كي هو. صح. بحار. ياك عمر؟ بحار. تسمى انت 24 سنة في البحر. 24 سنة في البحر، تسمى انت البحر هو اللي يعرفك ماشي انت اللي تعرفك. وكنت دير navigation. شحال تكون درت tour du monde؟ واحد 5 ولا 6 خطرات. الله يبارك، تسمى ال monde كاع حوسوه. ال monde. من البلدان اللي حوستوا واثروا فيك وقعدت شافي عليهم وكش ما صرات لك حاجة ثما، واش من البلاد؟ واحد اللي يدور بزاف ويتسر كاع. كل بلاد تعجبه، بصح البلاد اللي مليحة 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 هي الماريكان. الماريكان التراب تاعهم ماشي كيما هذا. تراب. وصلت لك واحد القصة ثما اخويا عمر، اسمها البلاد هذيك وين قلتها لك، وصلت لك القصة هذيك، احكي لنا عليها. تاع نوفالوريو. نوفالوريو شابه بزاف. وكيف